الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا ونور عيوننا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أيها المشاهدون في كل مكان، حلقتنا اليوم منبثقة أيضا من قوله تعالى: يحبهم ويحبونه، ولكنها غاية في الأهمية، تنطوي تحت قول الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام: يحشر المرء على ما مات عليه. حياتنا أيها الإخوة والأخوات مهما امتدت فهي قصيرة. قال سيدنا جبريل عليه الصلاة والسلام لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به. هنا محط الشاهد: واعمل ما شئت فإنك مجزي به. ويبدأ الجزاء عند الموت، يبدأ الجزاء عندما تقع في النزع. نعم، قد يأتيك الموت فجأة، وقد يمرض الإنسان ويعيش أياما أو أسابيع أو أكثر في المرض، ثم يقع في النزع ويفارق هذه الحياة. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: موت الفجأة راحة للمؤمن، وأخذة أسف للفاجر، وقيل في رواية أخرى للكافر. موت الفجأة راحة للمؤمن لأنه يكون مستعدا للقاء الله عز وجل فيموت على إيمان، وأما غير المؤمن فيموت على كفره، على نفاقه، على فجوره، والعياذ بالله. ألا تريد أيها المسلم أن يختم لك بخاتمة الحسنى والخير؟ اللهم نعم. فانظر على ماذا تعيش، ولا تنسى أبدا أن المرء يموت على ما عاش عليه ويحشر على ما مات عليه. فقد جاء في صحيح البخاري أن رجلا من الصحابة رضي الله عنهم مات وهو في حال الإحرام، فقالوا: يا رسول الله، مات فلان وهو في حال الإحرام. فقال: يخرج من قبره ملبيا، يخرج من قبره ملبيا. عرفنا أناسا ماتوا في صلاتهم، عرفنا أناسا ماتوا في حال ذكر الله تعالى، عرفنا أناسا ماتوا في مجالس العلم. ما الذي هيأته لنفسك أخي المسلم لآخر ساعة في حياتك؟ يروى عن أبي الوقت السجزي أنه لما وقع في النزع بكت أخته. قال: ما يبكيك يا أختاه؟ قالت: على فراقك وموتك. قال: لا تبكي، فإني أعددت نفسي لهذه الساعة. أترين هذا الدرج؟ قالت: نعم. قال: لقد ختمت القرآن تحته 8,000 مرة إعدادا لهذه الساعة. ثم قرأ قول الله سبحانه وتعالى من سورة ياسين: يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين، وفاضت بها روحه رحمه الله. سيدنا الشيخ محمد أمين كفتار رحمات الله عليه كان حوله إخوانه وأحبابه وهو في حال النزع، يقول لهم: قولوا لا إله إلا الله، وهم يقولون لا إله إلا الله. فلما شعر أن روحه ستخرج قرأ آخر سورة القمر:
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر وفاضت روحه بها. وهناك من يموت على معصية لأنه أمضى حياته بالمعصية، وهناك من يموت والعياذ بالله وهو يتلفظ بكلام الكفر لأنه أمضى حياته كذلك. يا أخي المسلم، يا أختي المسلمة، هذه الحياة التي نعيش إنما هي إناء نملأه، فالذي نضعه في هذا الإناء سوف يظهر لنا عند موتنا قبل آخرتنا، فإما أن يختم لنا بخاتمة الحسنى والخير أو يكون الأمر على عكس ذلك والعياذ بالله. فانظر أخي المسلم، ما الذي أعددته لتلك الساعة؟ ما الذي هيأته لساعة صورها لنا الله تعالى في سورتين، ربما في أكثر من موقعين في القرآن الكريم. أما في سورة القيامة يقول الله سبحانه وتعالى: والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ما تكون النتيجة؟ ستكون النتيجة إلى جهنم وبئس المصير. وأما الصورة العظيمة في سورة الواقعة يقول الله سبحانه وتعالى يخاطبنا: تذكروا فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين، أي غير عائدين إلى الحياة الأخرى، غير محاسبين فيها، غير مدانين فيها، فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. لا تزال الروح في الجسد، أرجعوها إلى سائر الجسد، لن يستطيع أحد ذلك أبدا. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم، وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. اللهم اجعلنا منهم ومن المقربين واجعلنا معهم يا كريم. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.